السلام عليكم ورحمة الله. من بعد ما تعرفنا على لي زوبجيكتيف كيفاش كنحطوهم و لي ديفيكولتي كيفاش كنحطوهم وكيفاش كنديرو التريتمون ديال الصعوبات، دابا كنوصلو للسؤال ديال فاش كيقول لك دير ليا اون فيش بيداغوجيك، يعني كيقول لك عطيني واحد الجدادة للدرس. الا كانوا كيهضروا على الغرامير ولا الكونجيغيزون ولا لورتوغراف كتبع هاد الخطوات. اولا كدير النيفو المستهدف، مستوى المستهدف، والاكتيفيتي يعني كتشير الاكتيفيتي اللي خدامين فيها، ولا سيونس واش لا سيونس الاولى ولا الثانيه، لافيش يعني هادي اصلا ما مطلوباش في الغالب ما كنحطوهاش، ولكن مزيانه ديروا واش من الجداده واش الاولى ولا الثانيه. لا ديوري يعني المده الزمنيه. من بعد هذا الفيديو غندير لكم واحد الفيديو اللي غنشير فيه التوزيع الزمني ديال الدروس ديال مادة اللغة الفرنسية. هنا كتحط لي زوبجيكتيف اللي ديجا حطيتيهم في السؤال الاول كتحطهم هنا. ماتيريال ديداكتيك، وسائل ديداكتيكية اللي اعتمدتي عليهم في بناء الدرس، مثلا الطابلو، زادغواز، اي لي زيماج اي اكسيتيرا. من بعد كنوصلوا للمرحلة المهمة، لي زيتاب اكتيفيتي دو لونسينيون يعني الأنشطة ديال الأستاذ والأنشطة ديال التلميذ، والموداليتي يعني نوع التنشيط. نوع التنشيط ديما كيكون يا إما انديفيديال على شكل فردي ولا كوليكتيف ولا جماعي ولا جروب على شكل مجموعات. أول إيطاب في هاد المكونات ديال الغرامير كونجيغيزون لورتوغراف هو لوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت. اش كنديرو في لوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت؟ الأستاذ كيحاول يوجه التلاميذ باش يإيدونتيفيو ديك القاعدة، عندي ديك القاعدة المدروسة، كيوجه الأستاذ وكيطرح الأسئلة على داك النص، مثلا ديال الباراتيكس، شنا هو لو تيتر، شنا اش كتلاحظوا في لي باراغراف، شنا هي العبارة اللي كتكرر إلى آخره، وكيبوز وكيطرح لينا دي كيسيون. بطبيعة الحال التلميذ غيدير لوبسيرفاسيون، يعني كيشوف الملاحظة، شنو كيشوف في الصورة، شنو كيشوف في النص، وكيجاوب الأسئلة. المرحلة الثانية اللي هي كومبريهنسيون اي كونسيبتواليزاسيون. هنا الأستاذ اش كيدير عاوتاني؟ ديما كيوجه، يعني الأنشطة ديال التلميذ ديما كيكونوا كتار من الأنشطة ديال الأستاذ. الأستاذ هنا كيوجه التلاميذ باش يفكروا في لومبلوا ديالو في لانغويستيك، داك القاعدة، ديك القاعدة اللي خدامين عليها في النص، كيحاول الأستاذ باش يوجه التلاميذ باش يفكروا فيها، فوقاش كتستعمل وشنو كيفاش كاينه البنية، كيفاش دايره البنية ديالها في النص. وكيعاود يساعد التلاميذ ا كونستروير لا ريغل، يعني كيوجههم وكيشاركهم باش يبنيو واحد القاعده. والاكتيفيتي ديال ليليف هي انه كيبحث وكيجبد، يعني ريليفي اي ايدونتيفيي اي كونستروير وكيبني. بالنسبه للمرحله الاخرى اللي هي لابليكاسيون، يعني الاستاذ كيبروبوزي دي زيكزيرسيس سواء في الكتاب المدرسي سواء من عنده، وكيطرح دي كيسيون سوبلومونتير، يعني كيطرح اسئله اضافيه. التلاميذ بطبيعه الحال غينزلو دوك لي زيكزيرسيس اللي اقترحهم الاستاذ وكيتمرنوا على ديك القاعده. اخر مرحله اللي هي ايفالياسيون اي سوتيان، هنا الاستاذ كيفاليي لو دوغري دو ميتريز لي زوبجيكتيف دو لاكتيفيتي، هنا كيحاول يقيم الدرجه ديال التحكم ديال التلاميذ في الاهداف ديال النشاط. التلاميذ كيديروا لا رياليزاسيون ديال لي زاكتيفيتي وكيكوريجيوهم على شكل جماعي ولا فردي في الدفاتر ديالهم. بطبيعه الحال ديما انا كنشير واش كوليكتيف ولا جروب ولا انديفيديوال. هادو هما مراحل ديال لاكتيفيتي ديال الغرامير ولا كونجيغيزون ولا لورتوغراف. يكفي انك تحط المراحل كما هما وتحط هاد لونتيت ديال الجدادة، وبطبيعة الحال دير شوية ديال اللمسة ديالك هنا وغتحصل على النقطة ديالك. اما اذا كانوا كيهضروا على لا ليكتور، يعني اذا كانت عندنا لا ليكتور بطبيعة الحال كدير ديك لونتيت اللي بلا ما نعاودوها اللي هي هادي، كتعاود دير هاد المراحل فاش كتوصل البارتي الثانيه ديال الجدادة اللي هي لي زيتاب و لاكتيفيتي دو لونسينيون و لاكتيفيتي دو ليليف و موديليتي. هنا كيختلفوا المراحل. في ليكتور كتكون عندنا افون لا ليكتور و بوندون لا ليكتور و ابري لا ليكتور. ساهلين، يعني قبل من ما نقراو وفي الوقت فاش كنقراو ومن بعد ما قرينا.
هاد الجوج الاولين كيكونوا في الحصه الاولى، واخر مرحله كيكونوا في الحصه الثانيه. شنو هي لاكتيفيتي ديال لونسينيون افون لا ليكتور؟ هنا الاستاذ كيحاول يطرح الاسئله على الباراتيكست ديال لو تيكست، يعني العنوان كي لو تيتر دو تيكست، شحال من باراغراف عندنا في لو تيكست، شنو هو لوتور ديال لو تيكست، اش كتلاحظوا في الصوره، يعني كاع الاسئله كيحطوهم هنا. ولاكتيفيتي ديال لي ليف بطبيعه الحال كيجاوب على دوك الاسئله، واش على شكل فردي ولا جماعي ولا على شكل مجموعات. وفي بوندون لا ليكتور هنا الاستاذ كيطلب من التلاميذ باش يقراو النص قراءه صامته سيلونسيوزمون. من بعد كيقول لهم شحال من باراغراف كاينه في النص. من بعد كيقول لهم مثلا شنو هو لو طور، يعني انت كتشوف لي زاكتيفيتي اللي غتقترحهم في هذه المرحله ديال القراءه. وبطبيعه الحال التلاميذ كيقراو النص قراءه صامته وكيجاوبوا على الاسئله اللي كيطرحهم الاستاذ. الحصه الثانيه اللي فيها ابخي لا ليكتور اللي هي الكومبريونسيون، التلاميذ عاوتاني كيطلب منهم الاستاذ كيقرا لو تيكست بواحد الصوت اللي هو اوتو فوا، يعني يكون واحد لا ليكتور اكسبريسيف، يعني معبره ويحترم لا بونكتياسيون، يحترم كلشي. و وكيطرح الاسئله على الفهم ديال النص، مثلا شنو هي الفكره ديال الباراغراف الاولى، شنو هي الفكره ديال الثانيه، شنو هي ديال الثالثه، وفي الاخر شنو هي ليدي جينيرال ديال هاد النص. الاكتيفيتي ديال ليليف هما كيتصنتوا الاستاذ فاش كيقرا وكيجاوب على الاسئله ديال الاستاذ، واش على شكل جماعي ولا فردي ولا على شكل مجموعي. وهذه هي بعجاله وباختصار لافيش بيداغوجيك ديال لا ليكتور وديال غرامير وكونجيغاسيون والاورتوغراف. بقات لينا ديال برودكسيون اكريت، غنديروا ليها فيديو خاص حيت فيها شويه ديال التفاصيل، ويكفي انكم تشدوا هاد الجدادات باش تجاوبوا على هاد الامتحان.